بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي الجزء الأول في الفيزياء. هنشوف المسألة رقم 2 نمبر 2. A stone is let to undergo free fall from rest into a well that contains water at depths of 122.5 meter from the edge of the well. Hence, the sound of the stone hitting the water will be heard after, knowing that the velocity of the sound in air equals 343 meter per second و g equals 9.8 متر بير سكند سكوير. يعني في عندي حجارة طرقت لتخضع لسقوط حر من السكون في بئر بيحتوي على مية على عمق 122.5 متر من الحافة بتاعة البئر. لذلك الصوت بتاع الحجارة اللي هيصطدم أو هيرتطم بالمية هيسمع بعد مرور زمن قد ايه، بمعرفة ان سرعة الصوت في الهواء ب 343 متر لكل ثانية، وعجلة السقوط الحر 9.8 متر لكل ثانية تربيع. طيب هو كده عايز يحسب التايم الزمن، وهو مديني دبس اللي هو العمق او المسافة الديستانس، فممكن استخدم السكند ايكويشن اوف موشن، المعادلة التانية للحركة، بتقول ان الدي عبارة عن في اي تي بلس هاف اي تي سكوير وسقوط حر، فالاكسلريشن هيكون بالجي اللي هي ب9.8 متر لكل ثانية تربيع اللي هو مديهاني. هنعمل سبستيتيوشن، الدي ب122.5 اهيت اللي هو الدبس، والفي اي ده عشان سقوط حر بصفر، والهاف هتنزل، والاكسلريشن عجلة السقوط الحر ب9.8، والتي ده هسميه تي 1 سكوير اللي هو الزمن في الحلقة الأولانية، ونحسب الآلة الحاسبة ونشوف التي 1 هيطلع بكام. نحسب كده بالآلة الحاسبة، التي 1 هيطلع ب5 ثواني 5 seconds. الجزء التاني هو مديني سرعة الصوت في الهواء. أنا عارف إن السرعة بصفة عامة عبارة عن distance مقسوم على time، منها التايم هيبقى عبارة عن الديستانس ومقسوم على الفيلوسيتي اللي هو السرعة. الدي اللي هو الدبس ب122.5 اهوت 122.5، واقسمها على سرعة الصوت في الهواء اللي هي ب343. نحسب كده بالآلة الحاسبة 122.5 على 343 هتطلع ب36%، 0.36 التايم بالسكند. هنعمل بلون مختلف واجيب التوتال تايم، هجمع تي 1 زائد التي 2، يبقى التي هيبقى عبارة عن التي 1 زائد التي 2. التي 1 انا جبته ب5 والتي 2 ب36%، مجموعهم ب5 و36%، 5.36 سكند، اللي هو هيكون الاختيار التالت رقم سي. ده كده بالنسبة للسؤال دوت. نشوف كده الجزء التاني في الساينس.